الا كنتي عاد كتعلم ال C، ضروري ما غتكون سمعتي بال passage par valeur وال passage par adresse، مصطلحات اللي كيتستعملوا غالبا فاش كتكون باغي تصاوب les paramètres تاع شي fonction. اليوم غادي ندويو عليهم، نعرفوا الفرق بيناتهم وامتى خصك تستعمل كل وحده فيهم. في الاخر ديال هذا الفيديو غادي نعطيك واحد l'exemple اللي كيجمعهم بجوج باش يبان لك الفرق مزيان. داكشي علاش حاول تكمل الفيديو حتى الاخر وغادي تخرج فاهم. By the way، القناة ديالي عاد باديه، الا عجبك هاد ال contenu اللي كندير ما تنساش تابونا وتلايكي الفيديو باش يبقى يطلعوا الفيديوهات اكثر بحال هكا. نبداو بال passage par valeur. ال passage par valeur من السمية ديالو باينه، كندوزو ب la valeur. المعنى ديال هادشي هو فاش كندوزو la variable la fonction ديالنا، ما كنعطيوهاش ال variable الاصلية ديالنا، كنعطيوها غير la valeur ديالها. ولا بمعنى اخر، كنصاوب غير copie ديال la variable ديالنا هي اللي كنعطيوها la fonction، اللي من بعد ملي غادي تسالي la fonction غادي تمسح. شوف معايا هاد الكود هنايا. هنايا عندنا واحد ال fonction سميتها random function، عندها واحد ال paramètre x اللي دايز par valeur. ال main ديالنا كنكريو واحد ال variable a، كنعيطو على ال random function ديالنا، ومن بعد كنبريتيو la valeur ديال a من بعد ما دوزناها لل random function. هاد ال random function شنو كدير؟ عندها هاد ال variable x، كتبرينتي la valeur ديال x، ومن بعد كتبدل la valeur ديال x. هنايا دايرين passage par valeur، donc كما قلنا هاد a هنايا ما كندوزوش ال variable الاصليه، كندوزو غير copie ديالها. اذا هاد x هنايا بحال عطينا غير la valeur ديال a، ومن بعد غادي نخدمو ب x ديالنا، ما غاديش نخدمو ب a. اذا هنا في هاد الحالة بحال درنا int x تساوي 5، حيت a تساوي 5، la valeur اللي دوزنا هنا هي 5. هنايا غادي نبرينتيو x، غادي تخرج لنا 5 حيت باقا هي 5، ومن بعد غادي نبدلو غير في x. بمعنى اخر، هنايا بحال ما دوزناش a، دوزنا غير la valeur 5. فاش غادي نرانيو هاد الكود غادي تلقاو يطلع لنا نفس الحاجه، غادي تخرج لنا x تساوي 5، وهنايا a من بعد ال fonction غتبقى كما هي، غتبقى كتساوي 5. دابا بالنسبة لل passage par adresse، ال passage par adresse هو العكس ديال ال passage par valeur. في الاول عطينا غير copie ديال ال variable ال fonction ديالنا، دابا غادي نعطيوها ال variable نفسها، بحال كنقولوا ليها هاكي هاد ال variable خدمي بها كما بغيتي، الا بدلات فيها غادي تبدل حتى في ال variable ديالنا الاولى، حيت عطيناها ال variable originale. في هاد الكود مثلا بدلنا البارامتر ديال هاد ال fonction من passage par valeur ل passage par adresse. واول حاجة غادي تكون لاحظتي هي x ما بقاتش variable عاديه، ولات pointeur. وال pointeur كما قلنا في الفيديوهات اللي قبل، by the way الا ما كنتيش فاهمهم سير تفرج في الفيديوهات اللي خليت لك في ال description، راه كنشرحهم فيهم مزيان. قلنا بلي les pointeurs كيستوكيو l'adresse ديال ال variable ماشي la valeur ديالها. بمعنى اخر، كيخليونا ناكسيديو ال variable هي النيت، ماشي غير copie ديالها. نفس الحاجة هنايا، هاد x pointeur، so ملي غادي نبغيو نباسيو ليها ال variable ما غاديش نباسيو ليها غير la valeur ديالها، غادي نباسيو ليها l'adresse ديال ديك ال variable. So دابا اي حاجة بدلناها في هاد x غادي نكونو بدلناها حتى في ال variable الاصليه، حيت ال x pointeur كيستوكي l'adresse، كيبوينتي على ال variable الاصليه. باش نشرح لك هاد الكود اكثر، انت شوف معايا شنو كيدير. هادي هي ال fonction random function اللي درنا قبل، فيها ال paramètre x pointeur. في الاول كنبرينتيو x، من بعد كنبدلو في la valeur اللي داخله في x. اما في ال main code ديالنا شنو درنا؟ كرينا واحد ال variable a بحال قبل، غير هنا في random function كما هادي قلنا هادي pointeur، غادي خصنا نباسيو لها l'adresse، ما غاديش نباسيو ليها غير a، غادي نباسيو ليها l'adresse ديال a، بحال درنا هاد نجمه x كتساوي l'adresse ديال a. دابا هنايا غادي نبرينتيو في الاخر a، وغادي نشوفو la valeur ديالها من بعد ال fonction شنو غادي يطرى ليها. حنا عارفين بلي وسط ال fonction بدلنا في la valeur ديال ال pointeur اللي كنا باسينا ليه l'adresse ديال a. اللي غادي نرانيو الكود، غادي تلاحظ اول حاجة ان x اللي درنا la print ديالها برينتات لينا l'adresse ديال a، حيت x pointeur وما درناش هنايا نجمه. وغادي تلاحظ ثاني حاجة ان a تبدلات ال valeur ديالها، حيت هاد المرة ما خدمناش غير ب copie ديالها، خدمنا بها هي النيت، خدمنا بال variable الاصلية. هكا غادي تكون فهمتي شنو الفرق بين ال passage par valeur وال passage par adresse. Passage par adresse كتعطي la fonction ال variable الاصلية، كتقولي ليها كخدمي بها كيما بغيتي. اما العكس ديال ال passage par valeur، كتعطيها غير copie ديالها ولا كتعطيها غير la valeur ديالها، باش ديك الساعة دير manipulation غير على وديت la valeur، ما كتقيسلكش في ال variable الاصلية. دابا اللي بقى لنا هو امتى خصك تستعمل كل وحده فيهم. اصلا دابا غادي تكون بانت لك الاولى اللي هي passage par valeur، كتخدمها فاش ما كتكونش باغي ال fonction ديالك تبدل في la valeur ديال ال variable. مثلا كتكون باغي تعطيها شي valeur، دير لك شي حساب خفيف بحال هكا، من بعد تبرينتي داكشي اللي خرجات وتخرج بحالها. اما ال passage par adresse كيكون العكس، كتكون باغي ال fonction ديالك تبدل على ال variable اللي باسيتي ليها، حيت ديك la valeur اللي غتخرج باغي تخدم بها من بعد في ال programme ديالك. كتستعمل حتى فاش كنكونوا باغيين نباسيو لل fonction شي variable كبيره، مثلا بحال شي طابلو فيه بزاف ديال les éléments، كنكونوا ما بغيناش ندوبليكيو ديك ال variable حيت غادي دينا ال double ديال stockage في ال mémoire، donc كنعطيوها غير l'adresse ديالها باش ما نديروش copie ديالها وسط متقل لنا ال programme. دابا كما قلت لك في البداية غادي نعطيك واحد l'exemple جامعهم بجوج. هنايا صاوبت واحد ال fonction جامعهم بجوج، فيها ال passage par valeur وال passage par adresse، حيت fonction راه تقد تكون فيها بارامتر فيه passage par valeur و بارامتر فيه passage par adresse، ماشي ضروري يكون واحد، داكشي على حسب البارامتر ماشي على حسب ال fonction. المهم هنايا كنبدلو في ال variable الاولى اللي هي passage par valeur، ومن بعد كنبدلو في ال variable الثانية اللي passage par adresse، باش نشوفو شنو كيطرا في ال passage par valeur وشنو كيطرا في ال passage par adresse. ال main ديالنا غادي نكريو جوج ديال les variables a و b. هاد a و b هما اللي غادي نباسيو لهاد la fonction ديالنا. غنبرينتيو les valeurs ديالهم قبل la fonction، من بعد غادي نخدمو la fonction وغنبرينتيو les valeurs ديالهم من بعد la fonction. الا فهمتي مزيان لحد الساعة غادي تقد توقع les valeurs ديالهم من قبل ولا les valeurs ديالهم من بعد. donc ملي غادي نرانيو ال programme غادي نلقاو بلي قبل la fonction les valeurs ديالهم كانوا 10 و 20، من بعد la fonction la valeur ديال a ما تبدلاش، ولكن la valeur ديال b تبدلات حيت كانت passage par adresse.